وانا ما تنبغيش نقص من شي واحد ولا. راه واحد النهار تنسمع في راديو، غادي مسافر، وتنسمع واحد الممثلة كنت نحترمها مغربيه، وقال لها كتسمعي شوية الراب وهذه، قالت له القناوي، تنحماق على القناوي، فهمتي؟ وانا نقول هذا البلان هذا راه خصني نفهم واش انا غلط، واش فهمتي، لان شي حاجة تما ماشي. وراه داكشي اللي تنقول لك، راه يعني دابا هذيك كان قالت المورفين راه مشكل، غير فهمني اش بغيت نقول لك، ولا تقولهم بجوج، القناوي ولا المورفين، فهمتي؟ يعني كيفاش، فهمتي؟ شي حاجة تما ماشي هي هذيك. du coup راه الحلاوة في البلان هي vraiment ما يفهمكش بنادم بزاف. وكاين واحد الحلاوة اخرى تلقى فيها انا لذة شخصية ديال غير نبان لك غلط ونهار غتفهم، واحد المتعة عندي انايا واعره، فهمتي كيف؟ وطرات لي بزاف، شحال من rappeur، شحال من journaliste تلاقى معايا وتيقول لي سمح لي كنت غلط فيك، فهمتي كيفاش؟ ماشي واحد الحاجه، ماشي مع هو، ماشي هو اول واحد طلع عليا وكذا. انا كتجيني شو كيجيني شي واحد اللي كيكون دابا تيكونوا الرجال، دابا راجل جالس ما كيجبدك ما شي حاجة وانت كتنقص عليه، كيجيني بحال شي باغي، فهمتيني؟ باغي شي واحد باغي شي حاجة وانت ما كتعرفوش، ما كتهضر عليه، ما كتعرفو، ما سوق بعيد. القلاوي ذاك الحمق وتيصاوب كرو فيلسوف. راه كاين الفرق بين الحمق والفيلسوف. راه الحماق بوحدو، انت حمق. انت طلعت واحد الفيديو. معلوم. باش نهضر معاه هو، انت حماق اصاحبي ماشي فيلسوف. الا ما كيفهمك حتى واحد ما كتقول خص بنادم يفهمني، ودخل la chaîne ديالك اصاحبي، راه شحال فايتك انايا 400 مليون فيديو فايتك راشد. ولكن راه غير. واش داك 400 مليون كلها ما كتحملهاش ولا كلها كرهتيها ولا كلها حمقى؟ راه انت حمق القلاوي، على ما كنسمعك حتى واحد. راه كتحسب راسك انت راه عميق وكتقول شي حاجة عميقه، راه ما كتقول حتى قلوه القلاوي. وكاع اللي تيقول انا تندير وتنقول، انا عمرت 7 سنين قلت شي واحد انا كاين. واش فهمتي؟ حيت عندي الغيرة على هذا البلان وحيت قديم فيه. دابا هادشي ما كانش يجي عليا كون عاد بديت دابا هادي عامين، راه بديت من la base فاش بدا. واش فهمتي كيفاش؟ يعني اللبنات الاولين بنيناهم. ما غاديش يجي واحد ويجي مثلا واحد براني يجي من السويد ولا من اللي ما جا وتقول له سمعني راب مغربي ويسمعوا القناوي، تما هي ديك السخطه اللي كتطلع لك، هي اللي فاش نجبدو حنا في ال clash. كتشوف المعاناة واللي كيعرف المورفين، ما عرفتش مدينتك لا تقلوه شهير كاع، اش من شهير، 3 ايام 4 ايام عرف داركم وغادي ديك في هاد l'affaire. وعاش الملك وعاش الحموشي وعاشوا المخزن. ما شرحتيش ليا علاش انايا ما كتحملنيش à part rap نسرب قلتي ماشي rappeur، علاش ما كتحملنيش؟ ما شرحتيش ليا، الا ما عطيتيني السبب مك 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 شي مك ماماك اللي ما عزيزش عليك، حيت انا عزيز عليا امي ما كنجبدش الناس باش واحد يسبها ليا، اما انت ما عزيز عليك امك امك تصورني انا قناوي انا في الديكور. يعني دابا ما عنديش مع البوليس، عندي مع المورفين. انا وسع امك تصور، تخيل امك، تخيل امك، تخيلها تصور. عاقوا بينا بلا حنا شعب ديال ال clique، فهمتي؟ حتى المصريين، حتى بيكي مثلا كاع بهاد القضية اللي جاب ديال الكينغز ليغ و et cetera، راه كينغز ليغ يمكن راه غير حنا في المغرب اللي عارفينها، راه تمشي لفرنسا ولا امريكا ما عرفها حتى واحد. علاش معروفة في المغرب؟ جا بيكي خرجوه مسكين في ذاك الظلام، فهمتي اش بغيت نقول لك؟ وبيكي ولبس الفوقية عرفتي وكلو سلو، فهمتي داكشي ديال المغرب. هادشي خصو يتبدل، فهمتي؟ وكينغز ليغ والله ما كذب عليك، زعما اللي تنعرف انا غيكون تيعرفوا دوك اللي تيعرفوا داك واحد streamer وماشي intéressé بزاف، فهمتي؟ ولكن دابا شافوا حنا بلا les vues عندنا طالعين وكذا، راه ديما يبقى يجيو المغاربة وغير دابا يديروا deux équipes مثلا، غير مثال، فهمتي اش بغيت نقول لك؟ والمغاربة تيتصحابهم لا عجبناهم راه حنا واعرين باش واعرين. اسمع واحد الكلمه، غادي مورفين غنشدك هذا هو الاخر اللي تعرف، ما كاين لا راب لا تقل وغش في كازا في اي قلش غنشدك. وفي هاد اليومين ولا هاد 3 ايام ولا ديال على غد لا باش ما كاين لا راب لا تقل، وانا ما rappeur ما تقل، وانا لما نغلق على ربك الله يعطيني مصيبة. عقل على هاد اللعيبة اللي قلتها لكم. جمهور القناوي انا ما تنامنش اللي يقول لك انت ولا كيقول لك هذا الموقف شكون كيحسب راسو. هما غالطين سوقهم هذاك، فهمتي؟ هما غالطين سوقهم هذاك، فهمتي؟ انا في موازين فرحه كما قلت دابا، فرحه وجات في وقيته زوينة وعندها علاقة بقضيه ديال 20 عام، علاقة بالبداية ديال الراب بدات في سلا. ودايرها في سلا و20 عام ديالي و20 عام د موازين، donc que du bonheur. بالنسبة لهذا الشخص اللي دويتي عليه نتايا ما اللي هو المورفي، اول حاجة زعما بان لي من الاحسن يفك المشاكل ديالو مع واحد خونا ما عرفتش كيتسالو شي فلوس ولا ما عرفتش شنو، من الاحسن يفك معاه مشاكل، فهمتي؟ عادي، انا باقي شوية ملاهي مع الخدمه. ها نهار يكون عندي، عرفتي ديك اللي كيكون فاصل اشهاري، كتكون عندك واحد الفاصل اشهاري، كتكون غادي خدام، كتكون عندك واحد الوصلة اشهاريه تما نقدر على حسب المورا. انا مغربي، داودي مغربي، تندير الراب مغربي، تيدير شعبي مغربي، واش فهمتي كيفاش؟ والشعبي المغربي اللي هو l'équivalent ديال الراب في امريكان، حيت امريكان هي la culture شعبية عندهم، يعني الداودي راه هو امينام ديالنا، واش فهمتي اش بغيت نقول لك؟ relativement، ما نهضروش دابا على ال battement وعلى كيفاش كتكتب ولا، واش فهمتي؟ بالعكس، فرحه هذيك بانك نتوما مغاربة عندكم بزاف ديال سميتو، وفي واحد ال festival اللي زعما ال slogan ديالو هو rythme du monde. بالعكس، خص يطلع هذا le rythme، واحد بعيد عليه وواحد بعيد عليه، بالعكس هذا هو ال plan. sinon كانت زعما غير حنا روابا جمعونا غير شجاع، ما غادي يولي داك الشيء عاوتاني يديروا festival كل واحد بوحدو، فهمتيني؟ ساهل مال، فهمتي؟ هادشي ساهل مال، 30,000 شي حاجة ساهله مال. اللي المورفين 35، واش ما كتشوفش ان اليس مالكي هرقاوي مستحق؟ لا، ماشي هرقاوي لديك الدرجة عاوتاني، لا، يستحق. هو جبدني وجات في واحد الوقيته اللي خصني انا نجاوب باش نحبسو، لانك غادي يبدا يقول n'importe quoi وكان ما درتش هكذاك. السلام عليكم اخوتي، اسمعوا لي انفعال ديال قبيلة كنت نتفاعل. المهم نتوما راكم عارفين القناوي كي داير، بعيد على الكلاشات، ديك المرة ديك التليفون ديال العيالات سبني سب القناوي كونترادو بحال التعارف، ما عنديش مع اللعيبات هادو. انا الراب واخد واحد اللعيبه، حتى واحد كاين واحد متنفس عندي من النهار اللي بديت، هذا الشيء لحد الان حقد عليا الحكومة واللعيبات، واخا ما تنقول والو، باش يكونوا ما عندناش شي الغرض. انا مشاكلي قد الجبل، وهاد المورفين حكر عليا، انا بكل برود باش عارفين ماشي كنضحك. المورفين غنمشي نشغل الا ما كانش اليوم ولا غدا. شوف، اما تعطيني الجواب علاش كتجبدني، مش عارف عارفني سميتي الحاج اي وقيته الله ماشي عاد الحاج اي قلوان نديرها معاك. شوف اختي مع جلاخه ايوا ما عرفتش لا في الساكن لا حتى حاجه، كاين مورفين تحشي مع راجل امك، ما كاين لا راب لا حتى قلوه. دابا انت قالبك شنو هو؟ ما كيعرفك حتى واحد، تجي مع بوز فلو شتي عندك هاد الايامات، دخلتي ديك اللعيبة ديال دوزيام راهي بيك كدا مرقوك. باش غادي ندير غنصب كل rappeur نصبو بوحديتو باش انا نرد عليك ونرد عليك والجمهور ديالي يتفرج فيك ورد عليك سبعاتهم يتفرج الجمهور سبعاتهم. انا ما نحققش هذيك الحلمه، الدراري اللي يردوا عليك الله يسهل عليهم بكل رجوله. غتعرف معايا ما بغيتش معايا الاخر لما نكتبك على الراب اللي ربيت انا. الفيديو هنا غادي يسالي. كنتمنى هذا الفيديو هذا يكون عجبك. ما تنساش تكون درتي like، اشتركتي في القناه، وما تنساش تخلي الراي ديالك في les commentaires، شنو بان لك في هذا الفيديو هذا، ونشوفكم في فيديو الجاي.